اشتقنا له هالهلال وصارله زمان، وفرحنا باستقباله الغالي رمضان. اشتقنا له هالهلال وصارله زمان، وفرحنا باستقباله الغالي رمضان. اشتقنا له هالهلال وصارله زمان، وفرحنا باستقباله الغالي رمضان. اشتقنا له هالهلال وصارله زمان، وفرحنا باستقباله الغالي رمضان. اشتقنا له هالهلال وصارله زمان، وفرحنا باستقباله الغالي رمضان. اشتقنا له هالهلال وصارله زمان، وفرحنا باستقباله الغالي رمضان. اشتقنا له هالهلال وصارله زمان، وفرحنا باستقباله الغالي رمضان. اشتقنا له هالهلال وصارله زمان،